منكر النبوة ايش تقول فيه؟ ليش؟ ليس مسلم. منكر النبوة جحودا او غير او لم يقف على الدليل. نعم ما حكمه؟ ليس مسلم. ليس مسلم. من لم يقف على دليل النبوة، لم يقف على دليل النبوة شيخ ليس مسلم شيخنا العزيز. طيب كيف يكون منزلة الإمامة اللي هي أعظم من النبوة اللي ما يعرف دليلها الشخص هذا يعتبر مسلم وما هو كافر إلا جاحدها، والمنزلة اللي دونها للنبوة الشخص اللي ما يكون عارف الدليل أو يكون جاحد له في كلا الحالين يكون حكمه كافر. الله يرفع قدركم يا شيخ. كملت عزيزي. أولا أنا قاعد أن تفهم معنى الإمامة التي نتكلم عليها التي في أصول الدين عند الشيعة. عندما تقرأ أصول الدين تقرأ أولا كميل الله يرضى عليك. بس أنا أجاوبك عزيزي. خليني من الأصول، جاوبني مباشر دايركت مباشر. نعم لأنك سؤالك خطأ. لا مو سؤالي خطأ. عندنا نبوة عندنا إمامة. اسمع بس اسمع حبيبي. الله يرضى. لا تقاطع. اسمع السؤال وجاوب عليه. معيني اسمع السؤال وجاوب عليه. أنا عندي إمامة وعندي نبوة. النبوة هذه مرتبة دون الإمامة. أنت تقول جملة وتفصيلا سواء كنت أنت من عارف الدليل لم تقف على الدليل أو أنت كنت جاحد للنبوة، في كلا الحالين حكم الشخص هذا كافر غير مسلم. بينما الإمامة اللي هي منزلة أعظم من النبوة أنت فصلت فيها فقلت إذا ما كان عارف فهذا يكون مسلم، أما إذا كان جاحد للدليل بعد ما عرفت به فهنا يكون كافر. فشون يكون عدم العلم بمنزلة أعظم من النبوة ما يكون كفر، بينما النبوة عدم المعرفة فيها يكون كفر؟ هذا سؤالي. تفضل بسم الله اسمع لك. أولا شيخ العزيز ما هو تعريف الإمامة عندك؟ جاوبني على السؤال بارك الله فيك وبعدين أجاوبك. تعرف حتى نتكلم عن الإمامة أنا أتكلم عن الإمامة بالمفهوم الشيعي. بسم الله. أحسن. بالمفهوم الشيعي الإمامة بالمفهوم الشيعي هي خلافة عن النبوة قائمة مقامها إلا في تلقي الوحي الإلهي بلا واسطة، وهي امتداد لأهداف النبوة وتطبيق. مو شغلي هذا، مو شغلي. الله يرضى لي عليك. هذا من وين جاب التعريف هذا الشيء؟ يا عيني مو هذا السؤال. إذا تريد تسأل سؤال نعم الآن أعطيك مفهوم الإمامة عند الشيعة. أنت قلت أعطيني مفهوم الإمامة عند الشيعة، أنا أعطيك الآن مفهوم الإمامة عند الشيعة. اسمع مفهوم الإمامة عند الشيعة. قلنا أنها خلافة عن النبوة قائمة مقامها إلا في تلقي الوحي الإلهي بلا واسطة، وهي امتداد لأهداف النبوة وتطبيق ما جاء به النبي صلى الله عليه، وهي لطف من الله، إذ لا بد أن يكون في كل عصر إمام هاد يخلف النبي في وظائفه من هداية البشر وإرشادهم إلى ما فيه الصلاح والسعادة في الدين والدنيا. فالإمامة إنما هي استمرار. نطول في القراءة يا كميل. اسمع عزيزي عيني جاوب على السؤال، لا تقعد تطول. اسمع عزيزي بس سؤال مباشر جواب مباشر حتى تعرف تناقش الإمامة. سؤال مباشر. إذا ما سؤال مباشر جواب إذا أنت ما تعرف تجاوب قول ما أعرف أجاوب. اسمع إذا ما تعرف تجاوب قول ما أعرف أجاوب. إذا ما تعرف الإمام معليش تناقش. عيني لا تحكم علي أنا، بدك تجاوب على سؤالي. عوفك من معرفتي وعدم معرفتي. الآن جاوب على سؤال مباشر جاك. كيف تناقش في موضوع لم تعرفه شيخ؟ عندك جواب على سؤالي؟ عندك جواب؟ أنا عارف ومو عارف. عندك جواب على سؤالي؟ نعم. بداية بسم الله. بداية يجب أن نعرف ما هي الإمامة عند الشيعة. يا أستاذ عرفنا الإمامة. يا عيني البث فيه 400 واحد كلهم مو عارفين وحضرة جنابك اللي عارف. اخلص هات الجواب مال السؤال. وأنت ما تعرف، أنت تقول ما أعرف الإمامة. يا عيني منو اللي قال ما أعرف الإمامة؟ منو اللي قال ما أعرف الإمامة؟ أنت ما أعرف الإمامة؟ عيني جاوب السؤال. عندك جواب على السؤال؟ تعرف الإمامة؟ يا أستاذ بس جاوب على السؤال. جاوب. تعرف الإمامة ولا لا؟ عيني أنت المفروض تجاوب مو أنا اللي أجاوب. 94 خلاص احنا نظل. يا شيخ مساعد على هذا السؤال صراحة. إذا كان منكر النبوة كافر فكيف بمنكر الإمامة التي هي عندهم هي أعلى من النبوة؟ هذه طاح في حفرة ما يطلع منها.